نشكر جزيل الشكر اللي حاصلين على هذه الاستضافة وهذا الحفل اللي كرمونا واللي قدموا لنا المفاتيح بعد عناء طويل. بهذه المناسبة الجميلة، ونتمنى كذلك اللي ما نبغوش عندهم الحظ ان شاء الله ايام قادمة بحول الله. والسيدة تفضلي زيدي كلمة سيده. بعد الله والصلاة والسلام على رسول الله، نشكر كل من ساهم في تكريمنا في اليوم السعيد لهذا الميديا. نشكر كل ثاني الوالي سيد وليد احمد شرفنا اليوم، والحمد لله كما قال لك بعد عناء وانتظار دام ل10 سنوات على الاقل كرمنا اليوم. نتمناو اللي مازال ما تكرموا ثاني يتكرموا، وشكرا. الحاجة ضربينا الزغريته. هاي زاد هاي.